السلام عليكم. فيديو جديد واخا تعطلت عليكم شويه. هاد الفيديو ان شاء الله غنحاولوا نديروا واحد الفكرة جديده، اننا نشريو des produits من AliExpress ونحاولوا نديروا لهم unboxing ونجربوهم. وهاد الفيديو also غنوريكم كيفاش تشريو من AliExpress بلا ما تخلصوا الديوانه. Donc هبطوا ديروا abonner وركوا على داك ال bell icon. وقبل ما نبداو، الى عقلتوا على الفيديو ديال ال unboxing ديال ال routeur Xiaomi AX 1800، ان شاء الله راه غندير واحد ال giveaway، انه لو وصل هذا الفيديو ل 2000 like و 1500 commentaire، غنختار واحد ال commentaire randomly وغنعطيه هذاك الروتور اللي درت ليه unboxing ك giveaway. Donc هبطوا ديروا like، ديروا les commentaires، كومونتيو لتحت باي حاجه، بافكار ديالكم، باي حاجه، المهم كومونتيو لتحت. يلا نبداو. Donc قبل ما نديرو ال unboxing les produits ديالنا، غنقول لكم بعدا شنو شريت. شريت case بوشيطه للتليفون ديالي Galaxy Z Flip 3، خديت un disque dur SSD NVMe 128 جيجا، وخديت une clé Wi-Fi ال PC bureau ديالي. Donc غنبداو باول حاجة واللي هي كيفاش تكوموندي من AliExpress بلا ما تخلص الديوانه. حاجة وحده اللي غديرها الا بغيتي ما تخلصش الديوانه، وهي انك تسول البائع وتقول لي واش كتسيبورتي DDP ولا لا. غتدخل ال produit اللي عجبك بغيتي تشري من AliExpress، وغتمشي لواحد l'option سميتها contacter le vendeur، ولا كيفاش دوي مع البائع. غتدخل لديك l'option وغتقول لهداك السيد اللي باغي يبيع لك، غتقول ليه hello do you support DDP to Morocco، يعني واش كتسيبورتي delivery duty paid للمغرب. اشنا هي هاد delivery duty paid؟ هاد الكلمة كتعني انه ال produit ملي غيصيفطوا ليا هو غيكون مخلص عليه كاع les frais ديال les livraisons، يعني انا ملي وصلني produit ما نخلص والو. العكس ديال الا كانوا unpaid، الا كانوا DDU يعني راه produit غيوصلني وغنخلص عليه. Donc الا قال لك yes شري من عنده، راه ما غتخلص لا ديوانه لا والو. قال لك no ما تشريش من عنده، اش غتخلص les frais هنايا. Donc غنبداو باول produit ديالنا كما قلنا واللي هو case. Donc ال case ديالي انا اللي خديت ال Flip. Donc غنخلي لكم les liens لتحت في ال description لكاع الناس اللي باغيين ياخذوا هاد les produits هادو وما يخلصوش الديوان عليهم. Donc كما كتشوفوا هادي case ديال Galaxy Z Flip 3، هي ماشي Flip 3 انما كاع les modèles. كما كتشوفوا هنا كاين Flip 1، Flip 2، Flip 3 و Flip 4 وحتى ال Flip 5 اللي يلاه خرج دابا شي سيمانه راه مدايرين ليه ال case ديالو. كاينين جوج اصناف ديال ال case، كاين ال case فيها ال MagSafe وكاين ال case اللي ما فيهاش MagSafe. شنو الفرق بيناتهم؟ ان وحده كتخليك تشارجي wirelessly charge بلا ما تركب الكابلي، وحده ما كتخليش تشارجي wirelessly. هذه اللي فيها الدواره كما كتشوفوا هذه كتخليك تشارجي wirelessly، اللي ما فيهاش راه ما عندكش الحق تشارجي wirelessly يعني بال wireless. Donc انا خديت case كحلة من هاد سميتو فيها ال wireless. Donc نتوما ملي تبغيو تشريو تاكدوا من ان هاد ال shipping هادي راها دايزه ب AliExpress standard shipping. في حاله كانت مبدله، الا كانت AliExpress standard shipping صافي اختاروا الشكل ديالكم واختاروا واش بغيتوها wireless ولا لا، وكومونديو ال produit راها DDP free، يعني راه ما تخلص عليها لا ديوانه لا والو، حيت انا les produits وصلوني ما خلصت عليهم والو. Donc دابا غندوزو ال unboxing ديال هاد ال case. Donc دابا غنديرو ال unboxing ديال اول produit ديالنا اللي هو ال case ديال التليفون. كما كتشوفوا هذا هو ال packaging ديالها وهذا هو الموس اللي غنقطعوه به. ما كاينش دوك المواس ديال Jerry Rig Everything ولا ديال Linus ولا دوك المواس اللي كيتحلوا، لا، موس حاد يقضي لك الغرض. Donc كما كتشوفوا انا غنحلو دابايا، نحاولوا نقطعوها دابايا باش تحل. Donc دابا حنا حلينا ال packaging ديالنا. Donc ها هي ال case كما كتشوفوا، ال case اللي وصلاتنا جاتنا في هاد الميك هادي مكتوبة fashion case. عرفتي دوك مولي التليفونات كيبيعوا التليفونات كيبيعوا هادشي ديال ال cases كيكونوا بحال هكا محطوطين عندهم، كتلقاهم دايرين بحال هكا ملصقه في شي حاجة. Donc نحاولوا نقطعوا نحلوها، هي كتحل من هنايا. ها هي. Donc ها هي ال case ديالنا. Donc ال case فيها deux parties، عندكم بزاف حيت معنا عندي ال Flip، ال Flip مقسوم على جوج، فيه deux parties، ما فيش partie وحده، ماشي بحال التليفون العادي اللي كتلقى فيه غير partie وحده. Donc هذه هي la partie اللي فيها الكاميرا، شتي هنا الكاميرات وهنا ديك l'afficheur الثانية، وكما كتشوفوا هذه هي la partie اللي فيها ال MagSafe، ها هي بالميكا ديالها باقي داك الشيء جديد. وها هو ال MagSafe. هذا هو ال MagSafe اللي كيخلي التليفون يتشارجا. ملي كتحط بحال دابا التليفون ديالك بحال هكا، كتحطي على داك ال wireless اللي كيبدا يتشارجا، هذه كتعطيك la possibilité انك تشارجي. شنو مكتوب فيها؟ magnetic wireless charging case. وما قلتش لكم، هذه راه magnétique، يعني كتشد، ماشي غير كتشارج بال wireless، mais حتى كتشد بالمغناطيس. الا كان عندك شي حاجة بحال دابا دوك ديال الطوموبيلات اللي كتشد التليفون، هذه كتشد فيها. donc صراحة ال qualité ديالها ماشي شي qualité اللي خايبه، هي ماشي شي حاجة اللي qualité واعره، ولكن عاوتاني على حساب الثمن c'est un case اللي مزيانه، mica plastique، deux parties مزيانين، صراحة case زوينه. donc غنشوفوا دابا كيفاش غتجي في التليفون ديالنا. وكما كتشوفوا دابا، انا ركبت ال case للتليفون ديالي. صراحة جات زوينة مع بالكحل، جا اللون ديالو زوين. كما كتشوفوا هنا، الكاميرات راه باينين مزيان، الفلاش تا هو مزيان، l'afficheur ها هي خدامه مزيان، يعني كتقدر تتحركها، ما كاينش مشكل. الا دورتي هنا غتلقى ال power button، عاطينا l'espace ديالها مزيانه. les boutons ديال ال volume تا هما مزيانين، مخادمين ومزيانين، غير ال volume الفوقاني، يعني up، يعني اللي كتزيد بها، ما كتكليكاش، ما كتسمعش ديك الطرق. هي كدير ال fonction ولكن تسمعش ديك الطرق. واش التليفون اللي عندي فيه مشكل؟ واش هما زقلوا العبار؟ المهم خدامه مزيان، هي ال bouton خدام مزيان، غير ما كديرش ديك ال clic. ما علينا. هنا اللور راه كاين magnétique، يعني البلاصة اللي كدير فيها ال wireless charging، وكتشد حتى بالمغناطيس، يعني دايرين فيها غير واحد المغناطيس. ملي كتركبها انت بحال هكا في داك ال MagSafe، كتشد فيه وكيبدا يشارجي ال wireless. من هاد الجهة راه ما كاين والو، كاينه غير داك ال hinge هي هادي. وهنا الفوق راه كاينه سامسونج، وكاين هاد البلاصة هادي راه خاصها تبقى بحال هكا باش التليفون يبقى يتحل ويتسد، هادي كتسمى ال hinge. ولا شفنا لتحت، راه البلاصة ديال ال Type-C راه مزيانه حتى هي، مداير لها العبار ديالها. هادي التقابي ديال الميكروفون لتحت مزيانين. البلاصة ديال ال baffle حتى هي مزيانه. هاد البلاصة ديال الميكروفون فوقاني كتبان شوية مديكاليا، ولكن ال baffle باين. الا شتي الديكور ديالها كتبان شوية مديكاليا لهاد الجهة هادي. donc الا حليت التليفون غيبان بهاد الشكل بحال هكايا، بحال هكا. الا قلبتو لهاد الجهة هادي كتبقى هاد الفرقة هادي لهنايا، لانه كيبين لك بلي راه ال case راه مقسومه. الا قلبتي للجهة الاخرى غيبان لك بلي ما كاين والو. هنا القدام كاين داك الميكرو القدامي، وهنا كاين هذوك اللي قلنا دابايا. donc صراحة ال case زوينه، يعني الثمن باش خدتيها ماشي من دوك ال cases الغاليين، ولكن عاوتاني ماشي cheap. كتبان لك case اللي دارت l'objectif ديالك، هو انك تبروتيجي بها التليفون ديالك من الجرح وداك الشيء، و automatiquement راه esthétique، هي زوينة مع الكحل، راه جا الديكور ديال التليفون جا زوين. donc دابا غندوزو لل produit الثاني ديالنا، واللي هو ديسك دير اس اس دي ان في ام او. دونك هذا هو ال lien اللي خديتو منه. كما كتعرفوا باللي راه قلت لكم، les liens اللي باغي يشري هاد les produits راه تلقاهم في ال description، وما تخلصوا لا ديوانه لا والو. donc هاد la marque ديال disque dur سميتها سيشيو، كسيشيو. المهم هاد السيد، هاد الشينوا دا، يبقى يدعي لي يوم الدين حتى عيبت لي السمية ديالو. المهم ما يسمح لي وصافي. عندنا هنا 256، 128، كاين غير 256، كاين 128، ولكن كاينين les pièces، واش تاخذ بياسه، جوج، 5، 10. ننصحكم خذوا جوج maximum، ما تفوت جوج. غتاخذ 5 ولا 10 غتير انتباه ديال واحد الحاجة سميتها الديوان، وراه ما يزقلوكش. حاول تاخذ جوج maximum باش ما تخلصش عليهم الديوان. وكما كتشوفوا هنا livraison gratuite، يعني انا خديت 128 بياسه وحده، طلعت لي ب 122، 123 درهم sans livraison. donc هذا بالنسبة لل disque dur ديالنا. يلا ندوزو ندير ليه تا هو ال unboxing ونشوفو كي داير. كما كتشوفوا، انا déjà حليت الكارطونه، هي قطعتها، وكيجي ال disque dur بحال هكايا في هاد الكريطينه الصغيره. هاي كما كتشوفوا مكتوبة هنا سيشيو 3 years warranty mSATA M.2. انا كومونديت NVMe، هما كاتبين لي هنا SATA. نشوف واش NVMe فعلا ولا غير SATA. هدايا ها هي كاينه لداخل في disque مكتوبة NVMe. donc هذا راه NVMe. هذا ال packaging وقيلا حيتاش standard. دابا كما كتعرفوا، الشينوا كيشدوا السلعه، كيصيفطوا لك انت داك ال produit اللي بغيت، ولكن كيديروا واحد ال packaging default. بعض المرات كتلقى SATA هو NVMe ولا العكس صحيح. donc غنحلوا ال packaging تنشوفوا كيفاش هاد ال disque dur داير من الداخل. donc كما كتشوفوا، ها هو ال SSD ديالنا، ها هو الداخل. donc Donc اش مكتوب عليه؟ مكتوب عليه M2 NV Xixiao، ديك ال marque اللي عيبتها قبيله، M2 M.2 NVMe 2280 128 جيجا. Donc كما كتشوفوا، هذا disque dur ما عندك ما تريفيوي فيه، لانه الخدمة ديالو غتبان ملي غتركبها في ال PC bureau ولا PC portable ديالك. تماك فين غتشوف واش خدام، واش ما خدامش، شنو هما les speeds ديالو et cetera. Donc غنمشيو نجربوه في PC ونشوفوا كيفاش كيخدم. Donc اول حاجة درتها فاش شريت disque dur هي انني فورماطيتو فواحد PC portable، وكما كتشوفوا تانستالا ويندوز مزيان. وهذه هي l'étape الاخرانيه، غايقول لك "This might take several minutes, don't turn off your PC". هذه ملي كتسالي كيدوزك l'étape فاش غتبدا خدام بال PC ديالك، يعني غيطلق لك l'interface باش تخدم بال PC بالويندوز. من وراها جربت واحد logiciel سميتو Crystal Disk Mark، هذا كيتيستي speeds ديال ال disque dur ديالك. وكما كتشوفوا ال speed ديال ال read اللي هي 2 جيجا فاصلة شي حاجه، 2 جيجا فاصلة 2 ولا 2 جيجا فاصلة 3، واللي هي 2372، وفي ال writing اللي هي ال coupage 821. عندنا دابا اخر produit واللي هي ال clé Wi-Fi ديالنا. كما كتعرفوا باللي clé Wi-Fi قلبت عليها بزاف، تعذبت عليها بزاف في علي اكسبريس، لانه كاينين بزاف ديال les clés، كاينين بزاف ديال الانواع، mais الحاجة الوحيدة اللي ما لقيتهاش هو ان clé تكون كتسيبورتي 5G. لقيت 2.4G ولقيتهم عيانين ودايرين الثمن. هذه اللي لقيت هي اللي فيها شوية الضوء. Donc حنا نوريكم ال lien ديالها باش تشوفوا نتوما les specs ديالها وداكشي. Donc هي هذه carte réseau sans fil، فيها البلوتوث. هذه المهم هادو les options ديالها، عندنا carte réseau Wi-Fi، USB، وفيها حتى البلوتوث، وكتسيبورتي USB 3.0، وفيها double band، يعني 2.4 و 5G، وكتخدم في PC portable، ويندوز، Mac OS، Mac OS. المهم ما علينا. Donc livraison هي gratuite بحال الاخرى، بحال ال disque dur، 123 درهم، وما تخلصوا لا ديوانه لا والو. Donc كما كتشوفوا، هاي clé فيها 1300 ميجا بايت، يعني كتسيبورتي عندك 800 ميجا بايت في 5G وعندك 300 ميجا بايت في 2.4. عندك هنايا drive free، المهم free ديروا راسكم بحال ما شفتوش ديك ناقصه. عندك 2.4 و 5G وفيها البلوتوث. هادي علاش اختاريتها بالضبط؟ لان غتركب في PC bureau، و PC bureau غتخدم فيه الويفي مزيان وغيخدم فيه حتى البلوتوث. تخيل مع PC bureau ديالك غتهنى من شي حاجة سميتها الويفي وغتهنى من شي حاجة حتى ديال البلوتوث. هي البلوتوث والويفي كيكون فيهم واحد l'interférence، وحده كتقل الاخرى، ولكن الا كانوا عندك بجوج ماشي الا كانت عندك غير وحده. Donc غنمشيو دابا حتى هي نديرو لها ال unboxing ونشوفو كي دايرة الخدمة ديالها. Donc بقات لينا دابا اخر produit واللي هي ال clé ديالنا، clé Wi-Fi. كما كتشوفوا ها هو ال packaging ديالها، هي كتجي في واحد ال packaging اخر اللي هذاك ال package standard ديال livraison، ولكن الا حليتي غتلقى هذا هو ال packaging اللي كتجي فيه. شوف، فيها dual band plus Bluetooth 5 USB adapter. هذه ما فيها لا ماركة لا والو، بحال ال case هي standard. هما كاتبين 2.4G 5G USB 3.0 1300 ميجا بايت والبلوتوث. هنا ما عرفتش علاش البلوتوث مدايرين فيه الموسيقى، ما تسولنيش علاش. هنا كاتبين لك les spécifications، كاتبين سيدي standard IEEE 802 USB 3.0، عطينك les frequency range، يعني من 2.4 حتى شنو كتسيبورتي في les fréquences ديال 2.4 جيجا هرتز وديال 5 جيجا هرتز و les méga. هنا كتسيبورتي 867 ميجا بايت بالنسبة ل 5G و 400 ميجا بالنسبة ل 2.4G، وفيها ال OFDM 20 dBm max statut، كتخدم كاع les systèmes، ويندوز XP، Vista، ويندوز 7، 8، 10، Mac OS. وهنا عاطينك حتى البلوتوث، حتى spécifications ديال البلوتوث، لان البلوتوث كما قلت لكم، البلوتوث والويفي كيخدموا في نفس ال radio fréquency. عرفتي بحال الراديو اللي كنعرفوه حنايا، عنده واحد les fréquences كتبان لك 87، 88، 89 حتى 108. هذوك les fréquences راه بحالهم بحال les fréquences ديال الراديو ديال الويفي مع البلوتوث. هذاك الشيء علاش قلت لكم راه كيكون بعض المرات واحد l'interférence ما بين البلوتوث والويفي، واحد كيتقل على الاخر. داك الشيء علاش الا كنتو ما محتاجينش البلوتوث وباغيين تخدموا بالويفي، طفيو البلوتوث، راه غيخدم لكم الويفي احسن. Donc كما كتشوفوا هذا هو ال packaging. غنحاولوا نحلوه دابا ونشوفوا شنو كاين لداخل. Donc ها هي ال clé ديالنا كي ندير في الشكل ديالها، كتجي بحال هكايا، مكتوب على AC 1300 dual band USB adapter Bluetooth 5.0، وفي هاد les deux antennes كتقدر تحولهم l'angle اللي بغيتي، يعني بحال دابا دير واحد بحال هكايا وواحد تخليه بحال هكا، ولا تهزهم بجوجهم، ما كيهمش. المهم هاد les antennes هذا كما قريت انا بلي 5 dBi، يعني بجوجهم 10 dBi. Donc كنتمناو ان يكون 10 dBi، لان بان لي des antennes صغار، كنتمناو ان يكونوا فعلا هذيك الهضرة كيقول. ال clé الصراحة ما بيهاش، هي غادي لل cheap، غادي لشي حاجة رخيصة من ناحية ال matériel ومن ناحية داكشي، ولكن هادشي غيحدد الخدمه، لان ال clé ال fonction ديال ماشي هو الشكال وال fil سميتو، ال fonction ديال ما واش غتخدم مزيان، واش غتخدم خفيفه، واش داكشي اللي مكتوب في spécification هو اللي غيكون في ال clé. Donc غنمشيو دابا نشوفو، نجربو ال clé ونشوفوها كيفاش غتخدم. Donc دابا غندوزو باش نتيستيو ال clé Wi-Fi ديالنا، ولكن قبل غنحاولوا نعرفوا la marque ديال ال chipset اللي كاينه وسط ال clé. كما كنعرفوا بلي ال clé Wi-Fi en général كيكون فيهم Ralink، Realtek، MediaTek، شي حاجة بحال هكايا. كاين بزاف ديال les marques ديال les chipsets ديال ال Wi-Fi، mais حنا خصنا نعرفوا حتى هادي شنو فيها. Donc clé Wi-Fi ديالنا فيها Realtek 8822 BE في الواي فاي، وفي البلوتوث راه Realtek Bluetooth adapter، لانه هي chipset وحده كدير deux fonctions. هادي بالنسبة les informations ديال ال clé Wi-Fi. Donc دابا ندوزو l'objectif ديالنا، هو نتيستيو السرعة ديال هاد les clés Wi-Fi، وغنتيستيو speed ديال download وديال ال upload. كما كتشوف بلي ال download ها هي 590، 5، 6، 7، يعني تقريبا 7.7، 7.8 ميجا، يقول 8 ميجا في ال download. في ال upload كما كتشوفوا 630، 750، يعني بحال هكا شي 700، 800، بحال هكا تبقى تلعب ما بين 700 و 800. هادي بالنسبة الى تيستيناها مع واي فاي ديال ADSL ديال 12 ميجا اتصالات. وحنا عارفين بلي اتصالات 12 ميجا كيعطيوك 12 ميجا ديال ال download، ولكن ال upload كيعطيوك 1 ميجا. داكشي علاش كتبان لكم 7 ميجا في ال download، لان ما غتاخدش maximum ديال speed، لان الناس خدامين معاك في ال Wi-Fi et cetera، mais débit هو 7 ميجا، 800 كيلو. دابا غندوزو speed test ديال Ookla اللي هو اللي مشهور، وغنديرو واحد test هو باش نشوفو ال download ديالو، ال upload ديالو، باش نعرفو كيفاش هو غيخدم مقارنة بال fast. كما كتشوف بلي ping 39، 6 ميجا ونص بحال هكاك في ال download، شي حاجة بحال هكا 6 فاصلة، المهم كيبقى يهبط ويطلع ما بين 6 و 7 ميجا. وهذا راه كيدير في ال serveur ديال Maroc Telecom في كازا. Donc عطا 6.60 في ال download، وفي ال upload 0.80، 0.70، يعني ما واصلاش 1 ميجا. حنا عارفين ADSL 1 ميجا في ال débit، donc 0.80 راه شي حاجة عاديه. Donc كما كتشوفوا هادو هما les results اللي درناهم ديال les tests اللي درنا fast واللي درنا في speed test by Ookla. صراحة les results جاوني مزيانين، لانه ال clé بهاد الثمن، بهاد chipset، وكتعطيك البلوتوث، تعطيك option انك تكونيكتي البلوتوث، وفيها الويفي وفيها 5G وهاد les speeds وبداك الثمن، راه صراحة good deal. بالنسبة لي انا good deal. كان هذا هو الفيديو ديالنا، قدرنا اننا نديرو unboxing les produits اللي خدينا من AliExpress، وحاولت انني نوريكم حتى كيفاش تشريو من AliExpress بلا ما تخلصوا الديوانه. الا عجبكم الفيديو ديروا like، ما عجبكمش الفيديو ديروا dislike، بارطاجيو مع صحابكم اللي تاهما باغيين يشريو من AliExpress بلا ما يخلصوا الديوانه، او باغيين يشريو واحد من هاد les produits اللي درنا لهم unboxing. كومونطيو الافكار ديالكم، ب les idées ديالكم، ب les suggestions ديالكم، وبسلام عليكم، الفيديو الجاي ان شاء الله.